Bonjour les gourmands, comment ça va? Alors j'ai eu envie de mettre du soleil dans nos assiettes avec une bonne ratatouille qui sent bon les légumes et l'huile d'olive et comme à mon habitude qui m'a تعرفوني toujours مع العجين. Alors je vous donne en bonus la recette تاع خبز الدار اللي يجي خفيف كي القطن. نجوزو دركا نشوفو واش نسحقو في هاد الوصفات. Pour la ratatouille لازم لنا 4 حبيبات طوماطيش، 4 حبيبات باذنجان، 3 حبيبات قرعه، 3 حبيبات فلفل احمر، 2 حبيبات بصل يكونوا متوسطين، راس توم، مغرفه كبيره تاع لو كونسونطري دو طوماط، لو تان اي لو لوريي، الملح والفلفل الكحل. الخبز الدار لازم لنا رطل تاع الدقيق الرطب، نص كاس تاع زيت زيتون، 2 حبيبات ولاد الدجاج، مغرفه كبيره تاع خميره العجين، مغرفه صغيره تاع الملح، مغرفه كبيره تاع السكر، الماء دافي et un mélange de graines. نسبقوا نحضروا لا ratatouille. On commence هنا par le taillage des légumes. شوفوا كيفاش قطعت الثوم en fine lamelle. ومن بعد voilà toujours dans l'autre sens. ومن بعد بلو كوتو شوفوا كيفاش قطعتها على بهذا الشكل. Mais sinon vous pouvez utiliser l'écrasaille ولا la râpe, ce n'est pas un souci. قطعت حبه قرعه en deux dans le sens de la longueur بهذا الشكل. ومن بعد toujours dans le sens de la longueur قطعت des lamelles. ومن بعد dans le sens de la largeur on découpe des cubes اللي ما يكونوش صغار بزاف. ومن بعد on débarrasse dans un bol. نقيت الفلفل الاحمر، نحيت له هذيك لا مامبران بلانش اللي تجي من الداخل واللي تطلق المروريه، قطعته ومن بعد en lamelle pas très fine parce que sinon من بعد راهو يذوب وما يبان لناش كامل في لا غاتاتوي. فوالا ومن بعد قطعت دي كوب بهذا الشكل. فوالا ومن بعد je débarrasse dans un bol. Je passe من بعد البصل اللي قطعته على زوج، ومن بعد نقطع دي ترانش با تري فين شوفوا et je ne vais pas jusqu'au bout باش من بعد ما يتحليش كامل. ومن بعد je le découpe بهذا الشكل dans le sens de la longueur. voilà ومن بعد je l'émince بهذه الطريقه. وهنا سورتو ما بالكو يعني تروحوا ترحيوه ولا تسكرفجوه سينو راح يطلق لكم كامل هذيك الماء ولا غطاتوي ما تجيش بنينه. je débarrasse dans un bol. ومن بعد je passe à l'aubergine اللي قطعتها en deux dans le sens de la longueur. ومن بعد قطعت des tranches avec une épaisseur d'1 centimètre approximativement. وانا هنا استعملت un mélange d'aubergine. j'ai utilisé les violettes, les blanches et les noires, mais sinon vous pouvez utiliser واش عندكم حاضر في الدار. قطعتهم من بعد en lamelles. ومن بعد dans le sens de la largeur on découpe des cubes بهذه الطريقه على بهذا الشكل. ومن بعد je les débarrasse dans un bol. Voilà بهذا الشكل. درك نجوزو لا طوماط. il faut utiliser un couteau assis, c'est plus facile. قشرتها نحيت لها كامل لابو. je découpe من بعد des tranches d'une épaisseur d'1 centimètre بهذه الطريقه. ومن بعد je les découpe en lamelles dans le sens de la longueur puis en cube بهذه الطريقه. voilà شوفوا كيفاش درت. كما قلت لكم لو كوتو اسي يعاون pour la tomate. je débarrasse toujours dans un bol بهذه الطريقه. فوالا حطيته من بعد قدره تاع الفخار. جو فولي كوزيني ا لانسيان. سخنت مليح، زدت لهم بعد زيت زيتون مع البصل، خليته يتقلى، غطيته، قاعده نحرك فيه دو طون ان طون حتى من بعد فريمون يعني تقلى تري بيان كيما راكم تشوفوا كوما سا بروندر اون كولور دوري. زدت من بعد لو تان لو لوريي والثوم وخليت لو تو يتقلى لمده دقيقه با بلوس باسكو سينو الثوم تتحرق وتطلق لنا هذيك المروريه. فوالا ومن بعد زدت الملح والفلفل الكحل، سي لي سول زيبيس كون يوتيليز بور لا غاتاتوي. ومن بعد بديت نحط في لي ليغوم، صبغت لي طوماط، القرعه، الفلفل الاحمر والباذنجان، خلطتهم بعد كامل هاد لي ليغوم مع بعضهم كيما راكم تشوفوا. غطيت القدره وخليت لي ليغوم ميجوت ترانكيلمون. زدتهم بعد لو كونسونطري طوماط كيما تعرفوني انا نخدمو في الصيف جو لو كونجيل. شوفوا الماء ان بلوس اللي تلقوه كامل هذوك لي ليغوم. دونك هنا ما كله نمرقوا، نخليوهم يميجوت غير في الماء ديالهم. نغطي دركا على القدره ونخليها لا غاتاتوي طيب كيما راكم تشوفوا هنايا. راهم بداو يطيبوا لي ليغوم، راهم شربوا كامل هذاك الماء. وحنا كما نعرفوا يعني القدره تاع الفخار تشد لا شالور. زدتم بعد ليكيفالون تاع كاس تاع الماء يغلي، وسورتو نفكركم جامي تمرقوا بالماء بارد. فوالا درك هنا نخلطهم ديليكات ما نغطي على القدره ونخليهم يكملوا يطيبوا ونجوز نوجد خبز الدار. حطيت الدقيق اللي كنت سيرته في الجفنه، زدتهم بعد الملح، شمختو ليجيرمون باش ندوبو بهذه الطريقه. فوالا ومن بعد زدت زيت زيتون اللي تقدروا تعوضوه بالزيت النباتي.
بسست مليح هذاك الدقيق ومن بعد زدت حبيبه كامله تاع ولاد الدجاج بلس لو بلان دوف ايتون دوني كو لو جون نخلوه بور لا دوغور. خلطت مليح هاد المكونات مع بعضها، طميتها دو كوتي ومن بعد حطيت الخميره تاع العجين، زدت لها السكر من الفوق وبديت ندوب فيها بالماء دافي. سورتو نو با يوتيليزي دو لو شود، لو دوا تيتر ابان تياد. فوالا ندوبها بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. زدت من بعد شويه تاع الماء وبديت نخلط كامل هاد المكونات مع بعضها. فوالا وهنايا الماء لازم تزيدوه غير بالعقل، ما ترموش كميه كبيره تاع الماء بعد لاباط تجرى لكم وتغلبكم. عجنت مليح لاباط ديالي حتى نطمت لي وبدات ترتق كما راكم تشوفوا. فوالا من بعد هنايا بديت نشمخ فيها. فوالا شوفوا كيفاش نزيد الماء غير بالعقل. فوالا زدت من بعد لو ميلانج دو غرين هنا كو جافي اوبليي او ديبار دايوغ وبديت نعجن فيها. فوالا كي نشوف هذاك الماء شرباتو كامل العجينه نزيد كميه واحده اخرى تاع الماء وكما شفتوا نعمر ابان لا بوم دو مامان، ما نرميش كميه كبيره ونقعد ندخل في هذاك الماء بروغريسيفمون واشاك فوا نزيد ونقعد ندخل فيه حتى لاباط ديالي تولي جاريه. انا العجينه تاع خبز الدار نديرها جاريه، بون ماشي بغرير نون بلو، مي نديرها يعني بيان ليجير يعني تجي خفيفه. شوفوا من بعد هنايا كيفاش نخبطها. فوالا شوفوا كيفاش ندير هاد لا تكنيك باش ندخلها الهواء اي سي سكي فا بيرميتر الخبز ديالنا يجي خفيف. فوالا لازم ندخلوا له مليح هذاك الهواء. دوك هنا جو ديباراس لا بات دون ان سالادي باش نوري لكم كيفاش نخبطها. شوفوا كيفاش ندير. فوالا نخبطها ومام طون نقعد نزيد في الماء. شوفوا دوك نزيد كيف اون بوتيت بواني تاع الماء دافي ونقعد ندخل في هذاك الماء ومام طون نخبط فيها. نقعد نخبطها يعني هاد العمليه نديرها بوندون واحد 20 مينوت حتى نص ساعه، يعني حتى هذيك لاباط تولي يولوا دي بول يخرجوا منها تالما خبطتها تري بيان. فوالا شوفوا كيفاش ندير بهذه الطريقه ومام طون راني نزيد في الماء. حطيت دون ان سالاد دون ان مول باردون دو بابي كويسون. بعد جو بور كامل لي كوتي ومن بعد جو ديباراس فيه العجينه ديالي. شوفوا كيفاش تجي لاباط يعني فريمون جاريه، مي كيما قلت لكم ماشي بغرير نون بلو. فوالا نشمخ يدي بالماء ومن بعد جو كوماس ا بيسي لاباط بهذه الطريقه، نمشيها على كامل لا سيرفاس تاع لو مول. ابري تقدروا يعني ديروا شويه يدام في يديكم، ماشي مشروط يعني ديروا الماء. فوالا شوفوا كيفاش نمشي فيها هكذا تكون يعني لا ميم ايبيسور في كامل لو بلا، ماشي تكون جهه طالعه على جهه. فوالا بهذه الطريقه. ومن بعد دون ان بوتي رامكان حطيت لو جون دوف اللي كنت خليته من قبل مع شويه حليب وشويه تاع لو كافي سولوبل، خلطهم مليح ومن بعد جو دور لو بان ديالي افيك ان بانسو. فوالا ومن بعد نزيد من الفوق ان ميلانج دو غرين. جو فيلم لو بلا ديالي بهذا الشكل. فوالا افيك ان فيلم اليمونتير ومن بعد نغطيه افيك ان طورشون ونخلي لاباط تخمر لمده ساعه حتى لساعه ونص. هنا كما راكم تشوفوا الخبز ديالي راهو خمر طلع لي تري بيان. على هنا ما تخلوش يطلع حتى لو او دو مول باسكو سينو بعد يفيض لكم في لو فور. طيبته دون ان فور اللي كنت سخنته على 180 درجه لمده 40 دقيقه وبيان سور كل وحده تعس على حساب لو فور ديالها. لا راتاتوي ديالي راهي واجده. شوفوا لي ليغوم اون بيان ميجوتي سون بيان فوندان. على شوفوا يعني تو لي ليغوم سون بيان كوي. درك هنا نزيد لها شويه النار ونخلي لا صوص تختار. فوالا وتزيد تشرب شويه. كيما راكم تشوفوا الفطور ديالنا راه واجد. La ratatouille est une recette familiale et estivale. C'est pour ça que je vous ai dit, je voulais mettre un peu de soleil dans nos assiettes. C'est un plat de partage. يعني اللي تنطم عليه toute la famille. شوفوا هذاك الخبز كيفاش جا خفيف كي القطن. شوفوا يعني جاي شهي، حمرته مليح au dessus كيما يحب الخاطر. J'ai accompagné avec une bonne eau pétillante bien fraîche. حنا on n'est pas très boisson gazeuse, mais de temps en temps, une petite eau pétillante ne fait pas de mal. Toutes ces saveurs bien mijotées se sont bien mariées entre elles et en même temps, يعني هادوك les légumes, ils ont gardé de la vraie mâche, ce n'était pas de la bouillie. C'est vraiment un plaisir de manger un plat pareil. يعني كما شفتوا c'est juste des légumes cuits ensemble
ما كان لا لحم ما كان ce n'est pas un plat qui vous revient très cher et en plus مع خبز الدار واش نقول لكم c'est le mariage idéal. ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم عجبتكم، جربوا هاد الوصفات ورجعوا لي بالخبر في لي كومونتير، وما تنساوش الاعجاب والاشتراك بالقناه والضغط على الجرس باش يلحقكم جديد، ونقول لكم الى فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم.